Coucou، نعرفكم تحبوا الحاجة المالحه. نسحقوا بطاطا نرابيوها، زوج بيضات، زوج مغارف فرينه، بابريكا، فلفل كحل وملح. نخلطوهم مليح ونديروهم في ال four هكا. Pour la farce، نحمسو البصل مع الفلفل الحلو، ال blanc de poulet، champignons ماشي لازم، وشوية طوماطيش، بابريكا، فلفل كحل وملح. دوكا تبعوا الطريقه، راهي واضحة من la vidéo.